نخرجوا من هذا المشكل، اولا راه محتاجه الفلوس، اولا محتاجه شي حاجه، اولا المشكل اللي باغا تقوليه له. هنا غتعلمي كيفاش تحافظي على راجلك ولا على خطيبك ولا الانسان اللي غتكملي معاه حياتك. ووحدين اخرين اللي يلا كتكون معارفه على الراجل، يا السيد كيكون كيهضر معاها في واحد الحوار، هي تبارك الله كتجيب واحد الحوار من راسها. عرفتي الجاره ديالنا والبارح خرجات، عرفتي صاحبتي شرات واحد التليفون كي دار، عرفتي صاحبتي شنو دارت. السيد كيهضر معاك في حوار وانت مشيتي جبتي حاجة حوار عشوائي وحاطاه له. لا اختي، خليه، اعطيه قيمة وخليه يسالي الحوار ديالو، واخا ما يكونش عاجبك تصنتي له كما غيتصنت لك هو، تصنتي له وشاركي معاه وعطية اختي ودنيك وسمعي الحوار وحتى يسالي الحوار.